تعرفوا ليه غالبا باب النجار مخلع؟ اصل هو دايما شايف ان بابه سليم رغم ان الناس كلها بتقوله انه مخلع. اصل بالعقل كده انا نجار، يبقى ازاي بابي هيبقى مخلع؟ هو انا اقصد ايه بالكلام ده؟ هو ليه لما يجي الناس يشتكولنا على مشكلتهم بناخد وندي معاهم في الكلام وبنتكلم بمنتهى الحكمة ونقول لهم على حلول للمشكلة وفعلا ينفذوها وتتحل مشكلتهم، بينما مشكلتنا احنا مش عارفين ناخد فيها قرار ومتنيلين فيها بنيلة؟ تعرفوا ليه؟ عشان حاجتين مهمين. لما شخص بيجي يحكي لنا المشكلة بتاعته، انت شايف الموضوع كده من فوق، انت شايف كده الدنيا كلها حوالين المشكلة بتاعت الشخص، وبالتالي بتعرف تحكم بطريقة افضل لان زاوية نظرتك للموضوع بشكل اوسع. انما في مشكلتك انت جوه الساحة، وبالتالي مش شايف غير المشكلة اللي انت فيها، مش شايف غير الشخص اللي قدامك اللي عامل معاك المشكلة. وكمان الحاجة المهمة ان انت في مشكلتك العاطفة بتسيطر عليك، ان انت اللي صح، ان هم كلهم اللي غلط وكلهم مضطهدينك وكلهم عليك. انما بقى لما بتحل مشكلة غيرك، انت اصلا ما عندكش عاطفة من ناحية المشكلة، وبالتالي شايف كويس قوي الصح من الغلط لان مفيش حاجة مسيطرة عليك ومش في طرف ضد طرف. طب اعمل ايه بقى عشان احل مشكلتي ديت؟ عندك حلول من التلاتة دول وبالترتيب هقولهم لك. اول حاجة ان احنا نلجأ للي حطك في المشكلة ديت، ربنا سبحانه وتعالى هو اللي بلاك بالاختبار ديت عشان يشوف هتتصرف فيه ازاي. فانت دايما تدعي ربنا ان ربنا ينور بصيرتك للخير. البصر ان انا اشوف بعيني، انما البصيرة ان انا اشوف ما وراء ديت، ان انا ربنا ينورني اشوف الخير من الشر في الحاجة دي، اشوف نفسي في تصرفي ده هو انا كده صح ولا غلط. دي هي البصيرة اللي ما وراء الاحداث اللي قدامي. طيب الحاجة التانية ان انا اخد بالاسباب، ان انا اروح لاهل الخبرة واعرض عليهم المشكلة، حد يكون مر بنفس ظروفي ابتدي احكي له واخد خبرته في الموضوع عشان ابتدي يساعدني ان انا اطلع من المشكلة اللي انا فيها زي ما انا طلعت غيري من المشكلة، طبعا باذن الله زي ما انا طلعت غيري من المشكلة اللي هو فيها. تالت حاجة بقى ان انا اخد بالي كويس قوي ان الدنيا ما هياش ابيض واسود، لا ده انا كتير قوي هلعب في ناحية الرمادي. يعني مش لازم اطلع من الحل ده بتاع المشكلة ان انا صح 100% وان اللي قدامي غلط 100%. وافتكر سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم في صلح الحديبية لما كانت الشروط بتاعت الصلح قاسية جدا على المسلمين وكانوا متضايقين جدا منها، وبعد كده ربنا نزل فيها سورة الفتح واستغربوا جدا، هو ده فتح يا رسول الله؟ لان ربنا كان منور بصيرته، لان الشروط بتاعتها ديت رغم ان هي قاسية جدا ومع الكفار ضد المسلمين، ولكن كان فيها هدنة 10 سنين، وهي دي اللي فكر فيها النبي صلى الله عليه وسلم ان خلال الفترة دي يقدر ينشر الدين الاسلامي، وده اللي حصل فعلا، وبدأ ان هو يفتح خيبر. طيب من الاخر كده مش عايزين نبقى زي النجار اللي بابه مخلع. عايزين دايما لما تواجهنا مشكلة نبتدي نلجأ لربنا سبحانه وتعالى وناخد بالاسباب ونستخير ونتوكل على الله، وربنا باذن الله هيعيننا ان احنا نطلع من الاختبار ده. اصل ربنا حطك فيه عشان هو اختبار وعايز يمتحنك، هتطلع منه صح ولا هتطلع منه غلط. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.